فايز. فخور فيك ها؟ إيه. والله العلي العظيم اني ما اقدر اعبر صراحة عن شكري وامتناني وثقتكم فيني. اسال الله ان الله يقويني ويقوي عزومي على ثقتكم هذه، وان شاء الله باذن الله. ايش اقول؟ هو شوف انت تستاهل. تعبت والله، لو ما تستاهل والله ما تفوز فيها. وكل اخوي وشو؟ الله يجعلني فداك. بسم الله عليكم. جعني فداك. قلوبكم على بعض. ما خذيت إيه؟ الا مساعدتكم كلكم. جعني فداك. انت شوف القلوب القلوب القلوب. ابو مرعي، انا ما احسب ابو مرعي. جعني فداك. زين، لا انت كل اخوياك يستاهلون. جميع شخص، جميع متسابق معنا في برنامج الاستديو يستاهل هالجائزه الجميلة جدا، لكن اللعبة شرحت واللعبة واضحة، فجمهورك يقول واثقين فيك يا الحصان يلي ما نذخر عنك حاجة، حتى في فانتزي والاشتراكات والتخمين. يعني شوف، تدري ان اللعبة قائمة على تخمين؟ تخيل ان اللعبة قائمة على هقوه، تخيل ان هذه كلها هقوه فيك انت. الله يقوينا ويجعلنا عند الهقوه. بنفس الوقت العكس صحيح، انت دريت ان عندك ناس بيدعمون، دريت عندك ناس قد ما تقدر تسعدهم باللي بيدك، باللي تقدر تسويه، واعطيتهم reality زين، اعطوك اشتراكات زين. الله يجعلني تستاهل. الله يجعلني فداك. يجعلني فداك. شكرا لكم، يعطيكم العافية. اعطونا شكرا لكم، يعطيكم العافية. عزيز المحمد معكم، عيشوا معهم. I love you. على الفوز مشعل جماهير، على الفوز فكني، يلي على الفوز من مشعل جماهيره، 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 يلي على الفوز من مشعل جماهيره. الله يجعلني فداك. كلمة يا عيال، انا اضيع وقت التعبير صراحة. قول اي شيء، لكن صلوا على النبي. صلي وسلم عليه. تبي لا، الاول من الاولات. الاولها من الاولات. تبيض الله وجيكم بياض الشهر. ها؟ انا معي 3 نقطة. لو طالع من نهاية البث. الله يجعلني فداكم ويبيض وجيهكم بياض الشحم، والله يجعلني ان شاء الله عند حسن ظنكم، وابشروا بالسعد باذن الله نحتفل كلنا في ال stage باذن واحد احد. الدرع الدرع يا ولد، تكفى تكفى انا فداك.